Oui البنات، السلام عليكم البنات، ça va les filles؟ اسمحوا لي، y a trop de bruit. قبل أن نبدأ الكلام والسلام، لا ننسى الصلاة والسلام على خير الأنام. البنات، شوفوا الغابة، جبت نجولكم شوية. راني نتجول أنا والزوج تاعي في مدينة Dordogne. Voilà les filles، voilà voilou. البنات، y a un bus اللي يجوز هذا. Voilà les fermes، y a les fermes aussi، y a tout، ما شاء الله، الحلا وشباب، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Merci les sœurs pour les commentaires. Merci, merci, merci mille fois. كتر خيركم ويسقسي عليكم الخير. Pour mon père، على بابا اللي سقسيتوني واللي حمدتولي واللي قلتولي الحمد لله اللي شافه الله. الحمد لله، بابا il a fait l'opération، والحمد لله و ça a été bien passé. Voilà les filles، il y a trop de bruit، il y a trop de bruit البنات، il y a trop de bruit. أنا غير نتجول معاكم ونوري لكم الأجواء les filles، الأجواء هنايا في بريطانيا. وحبيت برك نشكركم على التعاليق اللي كتبتوهم لي واللي قلتوا لي شحال من حاجه، و je suis très très contente. نشكركم بزاف، merci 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 encore mille fois. هذا restaurant les filles، restaurant، c'est un restaurant، il n'est pas loin de chez nous. شوفوا البنات، يعجبني السكن تاعو، يعجبني البنيان. Voilà les filles، voilà voilou. نقول لكم كتر خيركم، je suis très contente. راني نتمشى انا ومولا بيتي، on fait la balade comme d'habitude، comme d'hab. Hello، hello. Eh ben comme d'habitude البنات، إيه ما عليا الا نقول لكم بسلامة عليكم les filles، نهاركم مبروك، وان شاء الله نتلاقاو في الفرصة القادمة بإذن الله البنات. Voilà، أنا نكمل الجولة تاعي مع راجلي. Et voilà voilou les filles، السلام عليكم، ربي يحفظكم إن شاء الله.